البدات ديالي. اختي انا جيت وجيت معايا، ما جيتش بوحدي، جيت انا والماكس بيوتي ديال اندوكا. المهم الكبيدات ديالي انا نسيتو الصراحه، ما شربتوش هذا النهار، وعيانه مع رمضان كيسالي معايا، وحاطه حدا راسي هو الكولاجين، وانا نتفكر دابا غدا نشارك معكم الكولاجين حيت ما قدرتش نكمل les stories، غير حيت وعدتكم بانني نشارك معكم الماكس بيوتي. داكشي علاش بغيت، قلت ماشي مشكل ما ننساش وندير لكم ال story ديالكم. الناس اللي déjà كيسولوني عليه، البنات كبيدات، راكم تلقاوه في جميع les pharmacies وجميع les parapharmacies. هانتوما خبيتو كامل. هاي جويجات، parce que انا ندير الفيريتي ناقص بزاف، داكشي واش كناخذ جوج بحال هكا في دقه واحده. حاولوا تشربوه بكاس الماء كبير وعامر. الحمد لله. عندك مشكل ديال التساقط، عندك مشكل ديال الفراغات، عندك مشكل ديال نقص في البيوتين، ناقص الفيريتين، بيوتين الفيريتين ناقص، عندك فقر الدم، ما عليك غير بالماكس بيوتين ديال اندوكا اللي حاليا دابا دايرين فيه ديو، فيه هو الكولاجين. بالنسبة la peau ديالك كتولي غزاله، الضفيرات اللي بحال ما كيكبروش الضفيرات، vraiment انا راه وليت دابا حسب رمضان وداك الشيء راني كنقطعهم، ولكن راه مبقاوش كيتهرسوا لي كيف ما كانوا كيتهرسوا لي بزاف. عطاني واحد النظرية زوينة la peau ديالي. ونزيدكم الناس اللي عندهم مشكل ديال الشيب، ما عليك اختي غير بالماكس بيوتي كيحيد حتى الشيب. هادشي كله هو تستهلكيه وانت مرتاحة، لانه مرخص من طرف وزارة الصحة. هادشي كامل باش تكوني انت مرتاحة. فكرت فيه laboratoire اندوكا وداتو ليكم. يلا وسيري الاقرب parapharmacie ولا pharmacie اللي حداك، خدي الماكس بيوتين راه فيه ديو هو الكولاجين. كتقولي لي ديما ما كنلقاوش، طلبوه اختي، قولوا ما فيكم طلبوه لنا، ولا اختي كونتاكتوني اجي نطلب لكم على الراس والعين، parce que الناس اللي كيجوني ديال ال para راه كيلقاوه عندي انايا ما كيخطانيش. الناس ديال فاس كاملين اللي ما لقاتوش في شي para تكونتاكتيني، مرحبا على الراس والعين. راه المهم راه موجود في اي para في اي pharmacie. يلا وسيروا خذوا وردوا عليا الخبر، وخليوني نمشي الناس نرتاح شي شوية، نتسناو story الجاي ان شاء الله حتى الغدا. ماشي.